كاين خير الرحلات هذوما عطوا فيه 115 في ثلاثة. نعم، رابعة. ربعة، 115 مليون في ربعة، عطوا فيه 115. كسر ولا مازال؟ بقرة ودين هذيك رخمة. هذه، ايوه، هذيك رخله، هذيك رخله وقرات والدين 115 ونص ان شاء الله. كاين عندنا هذه 10 قريب 6، عطوا 30 ونص، 30 ونص، ربي يبارك، ساموه 30 ونص. هذه 10 فيها مازال عندهم. كي سمعتوا فيه 15 مليون، هذه نذكر عطاو فيه 15 مليون، ربي يبارك، 15، 15 مليون ما شاء الله، 15 مليون. قال لكم البيعة تاعو مازالت، البيعة تاعو 17، قال لكم البيعة تاعو 17، يبارك، البيعة تاعو قال لكم 17 ان شاء الله. عندنا الخير هذا عطاو فيه 34. وش الفر تاعها؟ صغيرة، ايوه صغيرة، 34. انت امك او قال لكم كبيرة، مولاها قال لكم كبيرة، طول اللي ما يعرفش ما شاء الله. ايش معطوك في الخير هذا؟ ربي يهنيك. ما سمعوش. مازال ما ساموش الخير هذا، قال لكم مازال ما ساموش. سوق الشريعة قال لكم مازال ما ساموش في الخير هذا. كاينين الخير هذا عطاو فيه 15 ونص، عندهم واحدة توام واحدة فردي. واحدة توام واحدة فردي، 15 ونص، ربي يبارك عليكم، 15 ونص، واحدة عندها توام والأخرى فردي. سمة البيع ما زالت، قال لكم ما زالت، رانا في السوق.